الصغير جاي فوسي رحيم محمد. الزوف الاول مساء الخير يسوان مساء الخير تمسفليدين راديو سومر سومثا عند ملان يا ثما الاولين بقايت يا ثما ثموت القبايل يا ثما ثموت الجزائر سومثا هذا الموضوع كذا تشكر غير في قلنا غير نستفيد المريم مس خضير بالعباس على الماشينين مس سعدي مايا رسوفا تدوت نواني تاع ديني ردو ذي لواني في الساعة العشاء ديال نهضر في ديفيرون تروبل بسيكولوجيكي سوسيولوجيك سوا اني كاع دي كاتيجوري انفون ادوليسون ادولت اي بيرسون اجي كتدوي تاينا الى ديدنا ماس تبتي تاريخ ديريكتور د لاكسيون سوسيال مديرية النشاط الاجتماعي والتضامن لولاية بجاية عسلامك ماس تبتي العسلامك مس حمد العسلامي يمشي في لي غادي تحسيسن العسلامي قريقلانك خمس سنين اللي تحسيسن يعطيكم الصحة. اي ميرسي دافوار اكسبتي نوتر انفيتاسيون. يعطيكم الصحة كون وين ميرد عرضم اللي ماشي الفرح دا مقراني دنيا صراحة. يعطيكم الصحة. مزيان. دونك كدوي تاين ويدا كيون السوجي دا اللي امبورطون داين ديوث الفئة كاين تعيش المجتمع النو عند يعني ماشي كان راه ازاليس ني وضح ديرنا في الناس ني مي الظاهره يعني تسد المجتمع العميق لا المجتمع الخفي خاطر لان كاين الظواهر كاينه الشعبي عادي كاين تيزارران وسال رازيسنت ني وكاع لي مالا مشيت تعيشن عند راه نهضر في ليزاس دي اف ني لي سون دوميسيل فيكس اصحاب اشخاص بدون مأوى ثابت لكن تعلموا لوبيراسيوني شاك لا بيريود ديفيرنال يعني كل مرحله الشتويه يتخدم لا ديريكسيون سوسيال واحد سالا بسيطه يعني il va nous expliquer ما استبتي قبل ان نكشف كاين السوجي دابور جو دوا يكليري كيلك شوز كاينين لكن ما راه نهضر لا داس نما ديال ديريكسيون د لاكسيون سوسيال بزاف الغاشيه تروح لبال الانسان بلونشاجيرين تروح لي بروجيني وكني خدم 900,000 ني ما استبتي طونك ديريكتور دو لاكسيون طونك ديريكتور د لاكسيون سوسيال سوليداريتي il va nous expliquer دا شو تخدم دا شو الرول دا شو لي زيتابليسمون تبعنا لا ديريكسيون لاكسيون سوسيال. يعطيك الصحة يعطيك النعم. دونك في كذا تدويل تنهضر فيهم السوجي هي راسن هي لي ديفيرونت زاكسي تخدم لا ديريكسيون دو لاكسيون سوسيال دو لا ولايه وقد نغال نهضر في لاسكي دنيا في لي اس دي اف نكشم شويه قد ليطال مي اون باراليل نهضر في لي زاكتيفيتي كو في لاكسيون سوسيال لا ديريكسيون دو لاكسيون سوسيال دونك نكوني à travers différents types d'handicap qu'on prend en charge les institutionnels les établissements la règle institutaire نسعى les établissements يقلن ترفاد les handicapés mentaux نسعى un établissement يضاقي في قايد نسعى يون au niveau de تيمزريت يون au niveau de سوقتني نسعى un autre établissement au niveau d'Akbo ويقدر يخدم الهانديكاب مونتال لا ريلاسيون مونتال لا لي زوتر زيتابليسمون يكتطفون دوت كاتيجوري اما الخاميه مغارن صحاب نلاقي في قايد سنه توني كلين كسيدي والي لا لا بوبونيير لونفونس ابوندوني لا لي تيب دونديكاب النظام كي الهانديكاب لي سور يسعى au niveau de la نسعى اون ايكول فانشتاغين لو جي اس نا ليكول دو جون سور نسعى لي سونتر دو بروتيكسيون دو لونفون اون دونجي نا لا بروتيكسيون دو لونفون سي كاين دي تيشير دونك كيشتاغي بارمي لي زاكس كومبرون وكما نغالد نهضر في لي اس دي اف سي نيكون partie de ce qu'on fait et chez nous quotidiennement nous les axes nous نخدم vis-à-vis de la femme rurale la femme productive les enquêtes نخدم sur le terrain qu'on a d'autres هنا ما يقول تسمح الوقت تسمح تدوير تنشل ليكسل مي غادي نغال السوجي قدني راك الاس دي اف سي تا نوتر اكس يا تاسيك لاني زمرا نهضر فلاش هذا الشيء نخدم هذا شو اللي التيب هذا الشيء كسوار نلعب هذا هو ديجا ان اس دي اف هذا الشيء لا ديتيرميناسيون هذا الشيء المفهوم الاس دي اف مي كان فهمن وي غادي تحسيسن افزرون ديغن هذا الشيء تخدم ليطا ايويه اذا شو ديغن لي زوتر بارامتر اللي زمرا نرفض بلي كدنيشل باسكو دي فوا الانترفونسيون تشطف شويه الوقت غادي نفهم في واش تربيه الكلي باش نكشف ديالك الاس دي اف عندها يتعلم الشك
لا بيريود ايفيرنال تتبين يعني كاين مرات اللي كاين الصيف هنا كاين الربيع اتفقوا لا شي العامه يعني والزراره العيب هذا يجي برا باسكو الساعه شافي وين ديك الساعه الكوا غير الانسان يعني العاديه من اللي كيطفي ما بريز مرات كيما برا القهوه ما الصباح مي لا بيريود فيها كيك الشتوى كسمي تندير الا بزاف اللي ديسي يعني مثلا طونك اس دي فوك ساعه عندها ذيان ولا رجعت العاني الكنيه ماسترتي نبغى فهمت يعني باش تشوف البروفيت ديال اس دي اف. يعطيك الصحه. ولا ما يسمحهم يعني ما يسمحني كاع غادي نحسن افون دو بروند دو بارلي ثورا كيفاش نقول ديتاي في الاس دي اف جوتي روندر نسترحم في كما ثنا حمداش الظاهري قال لنا ديريكتور دو لوباج عندي نسوي اكطوالمون لي اس دي اف كيمي كومونسي الكونفينمون دونك يقدر عفر بهم سنه عندنا نصور سنطلب الرحمه ان شاء الله زدي في كربي صبريت واش قلتيت ما نقول البوي اللي ندنا كثير كونسيرنون مسحمد كونسيرنون لي اس دي اف. لي اس دي اف سون بارطاجي الا الاس دي اف للعيبات ثورا كونت اون لي ريسوا نكونيا الوغ كو سي ان سوجي الله يبارك tu connais très bien, tu as déjà beaucoup donné pour les SDF la wilayah de Bijaya et on tient en parallèle te rendre hommage par rapport à une خدمه في تزيك les SDF depuis 2012 tu as travaillé avec les SDF خدمت d'un grand effort ici on tient te rendre hommage. ذا شي قلنا ندير لي اس دي اف مسيو حمد كونتونبرون اس دي اف نكون مراد ناويه باسكو العباد هذه والي انا اس دي اف الا كفرها ميزري ورا لو بروفيت نكوني كنيت لا كشيني اون طونكو بسيكولوج ولا دوطر بسيكولوجي نخمر داوينا الناس دي اف خدمنا الاناليز داك هذا الزرن نلعب ذاك ذا شي تيصاوب ديجا بلي كيديروا الاس دي اف ذا شويه الاس دي اف كاع الا الاس دي اف تدافض سي اون فوك parce que المشاكل كخام لا ماجوريتي سورتو لي جون في تواتي دافض المشاكل اللي ان بروبليم كخام الا لي اس دي اف سي ان شوا دو في اي سي ان شوا دو في ديني صدرا نقول العباد نسيت لي سونتر دو كونفينمون نسيت خامنا كينيا سي ان شوا دو في ديني كي جو فو فيفر دور فغا عايشه كفرا ا مومون دوني كوني اوني با il faut quand même poser le pour et le contre باسكو ماشي الفايده ان غنرفد ولا ماشي الحبس نسيت داخله كينيا بلي كتنكون فيني صداع دونك نتاناليزي لا بريمير دي جوز اللي هكذايا مي بلي كنهضروا على لا ديتيرميناسيون دو اس دي اف اون لوي ميم لاس دي اف كاين يشفى ربي كاين يتوالي دابري لي زيتود لي كان ساعه ليتود دو كان داكنا لاس دي اف كيما ردوا لاس دي اف سي اون فيناليتي لا فيناليتي يفرض راه مي ما راه تروح تنالي تنادي ضرت فيها تخمض لي زونكيت ندير في طرافير لي بسيكولوج لي اسيستون سوسيال لي ميدياتور ما خدم لونكيت دوها ندرومونتين بوركوا لعب داك يقدر الحاله انت فين شاكيون الحاليات شاكيون ذا شي تيبوسي للعباد حليلت الا لعب سي ان كو دو تيت مليون يمشي يصدروا ونكون ويقالني اوني ساي دو تروفي امكار زدنا في لا سوليوشن الى عبدنيا ديجا لا بريمير لوبجيكتيف نا سي لا ميدياسيون امكار نلعب الناس خامس منوفا مثلا سي لا دي ليان سوسيو للعباد دي تاس انجليز وطر ولايه اثن كشتش من دراكيا نتسافي ثنيت الحمد لله لا ولاينا الدون لاسبيراسيون دو لا سيكوريتي تو الحمد لله تاس دراكي للعباد تقريبا كفرا كاينين جو شوازي في كايف غادا هاد عشاك في كايف مين تا وي بريباري وري ماني زاد عايش في كايف نتسافي ثنيت كفرا نتسافي للعباد نخدم لا ميدياسيون افيك لي زوطر ولايه قال لي لي ديريكسيون لي زوطر ولايه نخدم نطرافاي نخدم لونكيت نتخبر اللي تيواشوا لي نسن دي فوا الوقت يتطف الوقت بلي كنوضع لي ريزولطا مي ان طرافاي دو فون سو في بارابور ا سا ديجا بارمي دو غافر الاس دي اف ساتاني لي اس دي اف ساتاني ونقيم راه الميد لا بيريود ديفيرنال كومونسي بارتير مي كومونسي لا بانديمي monsieur le Wali l'a mis à la disposition de la direction de l'action sociale l'école l'office du jeune en Soumari à partir du mois de mars on connaît cette cité-là on خدم le confinement parce que ça ne sert à rien de confiner la population alors que les SDF ne doivent pas voir. Même nous, nous avons les moyens. La wilaya a mis les moyens pour la prise en charge, soit alimentaire, soit tout. Je tiens à rendre hommage à الكرواسون rouge qui خدمنا beaucoup يدنا غير في المزال في ريتنا تفيدنا الكرواسون rouge نيك خدمنا داخل ليطابليسمون autant que des bénévoles c'est ça que دينا بغينا ندير في لا سوسيتينا قلنا العباد درجه الوعي ان دانك سمحن خدمه بينيفولمون افيك لا كاتيجوري دوبي 8 موا 9 موا نخدم نيسن الناس واش تاع لو روندروماج دونك وي كذا كيف راه سالسيت نون كونفينمون مي اون باراليل مي تقول لا سيزون استيفال نو غال داك نخدم زيك وي قادنا ني كونفيني نرنو نخدم لي بيريود شاك 9 avec les services de sécurité de la wilaya, la protection civile, les services de la santé,
نخدم دي سورتي كوتيديان ثورة كي الوقت كي نهضر كثورة لا يوم بريغات كي صور دويرات دونك ما عندنا في ذي الحالات جريتنا اون لو با صوف انت في دوطر كا اذا نزرع لا ولا بيتو تروي غادي تحسيسنا ديني نزرع ان كاف فلان ديين فلان دينا يفو مثلا العالم بلي كاين لانديكاب سيكاتريك ان كاب سيكاتريك وين يقلان يخلق وين الدومين on ne peut pas prendre un cap psychiatrique et c'est ce qui est oui gagner une autre procédure d'alternement dans les hôpitaux psychiatriques soit mais good d'être au niveau de France Fanon quoi que France Fanon fera la majorité tu vois pour le Covid mais chef dit le service toujours psychiatrique خدمنا عطيت نصحة on tient leur rendre service de la santé. Si on trouve un cas qui est l'alternance au niveau des autres wilayas, au niveau du Tizi Ouzou, on fait la Guinée à travers le Wali, il veille à ça, il suit quotidiennement les khidmats. تري بيان يعطيك الصحة مستر تي. دابري يعني هذا شو تنظيم دابري هذا شو تساعد على الاكسبيريونس واحد لي اس دي اف هي اون بتيت اكسبليكاسيون كان اون بتيت انتروداكسيون ا بروبو لي اس دي اف لان العباد وزميرس كي تاخذ كان قبل راهي تسيتيرا بور لا مونديسيتي عندها طلبون دونك انت عندي يعني ما بتيت اكسبيريونس تساعد غادينا عندها تقابل واحد الجامعه نزاليثا كاين تختار نجوا مع لي كوا كاين ان بي بروتيجي لا بروتيكسيون ديالنا ايتترا هكذا كاين القيمه غادي مرات تشوف هاد لي زوكاتي واش تنا نفهم كان باش هذا يطلب باش يلحق الفجر انت هذه القيمه عندنا واش شحال يدوفا يعني اللعيبه دي بيرسونز اجي موثن يعني يمكنني اللي عقلك ميو بلاسي كو موا يعني زرت لي كاس وين دي ناس ندير لي عندها زون ديكلاري يعني ديسي لا الشريحه تنداغ نعطيت ديفي دو 16 17 اتفط يعني ترايس كاينين الحاجه سواء خامنه قبل راسو التعدي الجنسي دونك الكنيون بالمجتمع عندنا وقبلنا يعني السجور الظاهره ثاني تقشيش هذه تعدي في الناس يوان دونك الهضره المجتمع اعتبروا في الناس اخا متقبلنا لا غير ما يعني التعدي الجنسي لا فورس ايتترا مي المجتمع انه تيقبل لها اخا بابا سي مولانا تقبلنا لا دونك تفدي مانيس قبرا عندك قبرا كاين نعلم العبادنا قبرا لان وسع نرى الرحمه قولها ونسان تري بيان دونك برا وفرح مرا تبروفيتين دي سيتوياسيون عندها تاويتي تكشمت هي روبريد دونك لو فات تقشيش الاج دو سيزون ادوليسونت مدينه مراهقه اتكشم ريا رابريد وتافي يعني العباد كيف لونكوراجي الفعليين عندنا تافي مانيس كمكان ودي ورا الحال تافي مانيس ديالنا دونك اما ستابتي اسكو زعما تنصوفي يعني الحالات نتي كاينين دونك اسكو يا دي زونكيت توخدمت بلو فات باسكو جو ميكسكوزا باسكو لات ما ردكش من تلك الحالات هي كاين سيدي دوار الدول ثانيه ولاش دي زونكيت ابروفوندي يعني معمقه فوالا واش ولا ولايه امشي سمين ماشي كنديوين سي بون روح يعني لو كان لو بسيكولوج نا لو سوسيولوج نا لاسيستون سوسيال تلا كتخدم الخدمه اللي تكشم على لو فري بروبليم باش ديوين تاقشش هي قبل ما تكشم يعني يفسر ولا يسلمان يعطيك الصحة. دونك ثورة نهضر دوغالا دهضر في شرف كاتيجوري كويني دنيا كثورة نتكلم كي جو اونتيرمون عيني دنيا ثورة دهضر باريبور اللي كان إنسان دهضر في لاني كي كانت نقاروث دا شي دنوفان اللي كان اللي الخالة تاكين هذاك الشيشين كي لأن كي لانت مينور دونك وفاتي المرأة juste دنيني باسكو ماما تيدافع 18 ans 19 ans pour لوك لا سوسيتي نا كاين اللي كثورة نقراص ممكن توجور نانترفيان في لاس نتافاريت باسكو سوالي تما كي مينور مي دهضر في اللي كاين اللي كان يدنسا في مزيت داين دنوفان ساتاني با لوان كو هادو غال 3 شهور 4 شهور كاين وفاد من كيني راكو يا بيرسونال مخمم دون تورني لا غيني كما كات العوا وفير دون فامي لا غيني جوست اكوتي دو لا راديو سوما نخدم من كوفيرتي دافيك دي زونفون دقيقه في 9 دقائق جي ابلي لا بريغاد نروح عند كويت زعما مي اون باراليل نخدم لونكات ندير انا لو فاتي ماشي دوريجينال دو لا ولايه دو بجايه لي زونفون اون ا في ان ترافاي افيك لا جوستيس ابري لي سيرفيس دو سيكوريتي لا جوستيس خدمن لو ترافاي انسان لا دامني غالي الترنيت وغال الخميس وغال اون انترفيو دا شو ندير الحوايج الفو لا بوبولاسيون اون انترفيان مي on publie pas les الحوايج on peut pas les dire mais il y a un travail qui se fait et pas loin que la semaine passée, on a réussi à alterner au niveau de CETIF, les jeunes filles, ça a 19 ans, 20 ans. Donc on a fait un travail avec eux. Nous fait des parce que le secteur de solidarité à travers la William, ça a des centres régionaux. المرأة ضحايا العنف، الانتيغري قلنا ضحايا العنف، les femmes en danger.
Tigadagi, on intervient chez l'établissement au niveau de la wilaya de Bijoun, les établissements pareils, mais au niveau des Sétif, on a fait un travail avec notre collègue, la DAS de Sétif, quand il a lui rendre hommage à l'enseignant comme ça, on a fait un travail, on a réussi à l'alterner chez Sétif, l'intégrer pour la prendre en charge dans un autre milieu. Il y a une autre équipe spécialisée qui va la prendre, parce que de récupérer, il faut tout un travail psychologique. Parce que femme qui souffre et tout, déjà la première des choses, elle perd confiance dans la société. Donc, pour qu'elle ait confiance vis-à-vis de la société, vis-à-vis de la population, vis-à-vis de l'unité en général, il faut un travail. Donc, il y a les équipes qui sont spécialisées en l'extérieur. Et il y a des rangs parallèles qu'on a réussi à intégrer, ça fait 4 mois, on a intégré une SDF qui était de Noara. On a réussi, on a un travail de médiation avec le carrosson rouge et tous les éléments qui interviennent à leur rendre hommage. On a fait un travail de médiation. On a dit, mais je vais aller avec la wilaya de Bijaya. Nous sommes sous-maris, donc au sein des Maulani Samid Daïa, on a fait toute une réception à leur honneur, restreinte en respectant bien sûr le protocole parce qu'on ne pouvait pas faire. Autrement, il y a au sein des Maulani, c'est récupéré une Zadaïni, seul Farhadam Khoran. Une certaine chose, c'est un handicap, et récupérer une Maulani, seul Farhadam Khoran. Il y a un travail qui se fait derrière. Mais des fois pour alterner un cas, il faut toute une équipe pluridisciplinaire يخدمن مي دي فوا بلي كتوظف تفرض المشكل اللي خامس بلي كتقبل لنا غتقبل ناقش شنو غادي يوغال باسكو لا في il faut تعلم لا بوبولاسيون بغير دي تحسيسن بك دي فوا سي ان طرافي كي دوموند دي فوا دي سيمين دي فوا دي موا دي فوا دي زاني باسكو ماشي الحاجات ساهلين نزرا كل المشاكل لي كونفلي فاميليو ذا شوثن دونك مي لا بيريود ني اون ايساي او موان دو لوي دوني لا شونس امشي راه نخدم الالتيرنونس دون لي ميور كونديسيون العباد نتساويتن يفو كون لو ديز دير اللي عبد ثناوي صباح تمدي ثناوي ضكيض تنفكاد ندوش هادي يخدم هادي يتشادي سويتو الصباح كاينين كيجيو اثفا موت فغار خمغان كريم الوغ كونكري ماشي الحبس دابا اون لور دون اون شونس لوندومان اون ايساي دو لو ريكيبيري مي دي كا ماتشاتاس sont des compliqués à apprendre, donc on intervient sur les autres services, on خدم نتوالي réellement des choses de chez les cas. Très bien. دونك اسمح لي مسؤولين مسؤولين راديو سوما عندها يعني هاد الهضره كفيوث الحاله كاين يعني ستون اس دي اف امشي الحق يعني الدرجه يعني تفقد برا انت بيان سور ولايه ماشي لا ولايه انا عندها هذا شو لو بروميي فاكتور ديكلونشون سي لي كونفلي كاع الوالدين عندها ثقشي شتايني هذا العمر 9 سنين 9 بس توكسيكومان. Donc la femme toujours elle est victime soit de soit de la société. Donc تقشيش تاي كل يوم تزار المحقرات توجور يكثر الناس توجور ذا من غير توجور دي سوان سولي في لا دروغ نيا تقشيش تاي ثايا لا ديسيدي دو كيتي à l'âge de 9 ans 10 ans elle a décidé de quitter اخام تفور عندها مثل بيان سور توفى العيب هذا كاين دي جون ناسك منعاون عندها مثل معاونه امك بور اتيري لاتونسيون باش تجبد روار نصاب وين في كناس دا كاين اخا ما كندير تيليزيس دايا الاج دو 10 عندها اخا ما دير تيليزيس كاين سكشم تبدا ساعه الدخان تبدا تكيف الدخان ومن بعد زو حاجه سكشم تاع الكول ومن بعد ترنا زو واحد تكشم على دروغ دونك انا مير دونك اونتر 9 ans امير 14 ans نتاثق الميليو بيان سور افيك لابسونس توتال مباباس عندها مام باباس واحد يماس قبل ديفورسي تقل تقشيش تيجمعني ماس الغورس تسوي تندير التيلي عندي تيان عندها يعني يتعيش دونك ما ميماس تكشمد على المليوني باسكو ترات ثمانه دونك تكشمد ابري تقل تسعه داك الوشور بطريقه غير شرعيه ام زوار الدوزيام ومن بعد دونك مرة تهضر ديال الساعة ديالو كري يعني الساعة يون تأني بك لا كولبابيليتي ساعة يون تأني بالضمير كايا تندم واش تخدم كاينيا مي مرة تهضر ديال زدانة تعمل بليك والساعة راه بزاف لي سوليسيون بزاف العيبة يتلاو من كان تقشيش لينا الخلافية اش ثانتي فغيو بريده ثانتينا مي الا قنعلم شو لي فاكتور ديكلونشون شو هو اللعب ذا كاين تشجيع راه عندنا لا غالب ثوفا مدح سا ديبون لكن لا ريوسيت ننجح ايوا شو ننجح باسكو ماشي لي كاباسيتينا غير جانا كان باسكو الحاجه تنجو رب العالمين الحاجه ويسناف نوفاد لونطوراج فاميليال يعاونا
الحاجه ويس ثلاثه من فا الميليو بروفيسيونيل نوفا منو غيعاونن دونك العوامل اللي كاين اللي تذيذنا اكن لان اللعيبه هذه طن كيتقال بزاف ديال تقال وزاري غير كاين دي توكسيكومانيا سويت ا دي فاكتور ديكلونشون دونك اللي كاين يشوفها كيمشي اترافير لو ميساج هنا اترافير لو كاينير يشوفها غادينا الفو با لو كان كاسين ثانتينا تفيور سي اون يساي يعني غادي نفتق شي برا الحاجه زميره راه تسوي تاخر مني ابلي اون دوا ابلي لا بوليس لي سيرفيس كونسيرني عندها انا نبلغ يعني في تقشيش 14 سنه في الوحده الصباح نفاتيت برا باش تخدم دينا دونك ميم اللي كاين المجتمع الا قال معاون فيك لونسومبل بور سوفي باسكو اون دوا با اوبلي واش اللي يزرك برا في الدريان باسكو لا سوسيتي الا كنخدم فيك لا فوس بفوس باش اد نسوفي نزمر اد نسوفي. دونك كيتما غيسمى بابا سلامة الدولتين ولا 34 10 72 72 ولا 34 10 74 74 دونك 034 72 72 034 10 74 74 السجين هو السيء في ليز اس دي اف يعني الواقع واقع اشخاص دون مأوى ثابت من الناحيه النفسيه والاجتماعيه كي تعيش الاس دي اف الواقعين لا رياليتي السوسيال بسيكولوجيك مشيتي البروفيل هنا الشخصيين الاس دي اف دا شو يتيجان دا شو لي فاكتور دا شو العوامل يتيجان باش هذه يقيم برا يعني غادي يخسر الدي فوق برا ما استبتي دونك مرات نهضر في الاس دي اف نهضر ندير بليك هي دي جون يكتب على مونديسيتي دونك وكسعر البروفيل ديال الاس دي اف الا ويط يعني سويت تعرض جنسي كلا فايت تكشم بلا دروغ نايكشم بلا دروغ الا ويات دي روتار مونتال يسعى روتار مونتال يتجان يتعيشين برا مي لو فاكتور نيجان يعني كي وفانا بروتيكسيون على الحمايه العائليه دونك هي دي امباكت بسيكولوجيك وسوسيولوجيك اني كاعنان الاس دي اف يعني اون اس دي اف زمر تسعو تسعو الوشول بطريقه غير شرعيه قبل كي تبوزي على كيستيون ما ستبتي عندما سي ولالو الو عليكم السلام ورحمة الله. وعليكم السلام. لاباس الله يهنيك. أنا تفضلت كيما في الأرض والصح. العارف الغطر. نعم. سي لا كذا؟ إيه بصح كلشي تقريبا ولا. دونك يعني اسكو ساعات ان تيمونيات زرت كا دي اس دي شو زرت لا سوسيتي نو. بس كاين في وقت تدخل الخدمة الصباح وبوش كلاكا خوتيا يوستهم زيانت نيجمهم السوق القهوة ناس بيان سور جازافية سواء كالقهوة غيسكيوين معلي نشوفو المربيع اش وقت نتايا نادر ولاد كخامي واش وقت ندي قوتيخ ناشوف تقلت على خو خمن ونويتين ماشي قاعد معنا نادا كخيري لقد صنت التقديم سنتساس تامتيس وادونيس دونك نتسات يعني تختار برا خير اكزاكتومون الناس لما نمشي للحل الصعيد سيء نمشي للحل نعجوز كاكم عمي تيوق اسمه كا شنايد الصغيط نايد قلت لي ضروب الانقخة اقنينك برا ناس ما عندك كانت سنايد ساتيطو ساعة كساعة كا صامتي شو غادي نيخ دونك شي طاي اسكو دا شو دي كونساي استفكي دا شو ستني تتخدم دا شو تعاونتت باش تعاونا ما تنفع ما تلقى تخدم على خير ما في العرب الدماء برا كلشي فوت برا يومك نرحم اكزاكتومون عشان كيرح محكم زعما تنجا القهوة يسمح حاجتني وما تخليش المجال اكزاكتومون حاجتني كما كومبريش برديني اسمع البيت دا شو دينا غير يعني انسان توجو نوني زعما غاسا ونتعرفنا عندي تقاطع كابو بيع شويه كاين وتحبينا
القضية خاصة أن نطول مع الناس تشتغل أرقدن غير مشي ترقدن لا تشتغل في الوطن لا عليك يدون وشي يقول لي هو خمس هذه هي يعطيك الصحة كما يعني غادي ساولان ويعطيك الصحة يعني باسكو كذاك لنا الوعي الاجتماعي الوعي الجماعي إلى قضية ليا كي جو سوي طونك بسيكولوج طونك ديريكتور د لاكسيون سوسيال ولازم ما نخدم الخدمة يعني باسكو يعني لا سوسيتي لي فاكتور قوى العوامل القوى اللي كتشجع يعني الخلاثة اللي غير غازان اللي غير يمغا ميم دي بيرسون زاجي عندها راه تختك شي خدمة كديني تيريد مي برا وندير هاد النهضر يعني فين يعني الحوايج يعني دونك كديني يعطيك الصحة غادي يساولي نيما ميرسي بوكو دونك ما استبدي اكنيفو الحال مازال يعني لي زانديفيدو افراد المجتمع ما هدفنا كي ولا كي برا ثاف تناشيط وحده نصبح تروح نرغور ساعه شو كي جانا ما شو قيمتها كاين يعطيك الصحة شو حامد يجرسن ديونيك مثلا قد يسولنا كثيرا باسكو نونطوندون ان كي يهضر يبان بلي كيحساس يحساس هذا الكان يوالف يحساس هذا الكا كي لا ماركيت باسكو كي تهضر لا فاسون دو بارلي داك لا تفهم غطاس الحوايج سي بور سي كدنا بلي كل بروبليم دي دي اف كينيا سي فري سي ان بروبليم مونديال كي اكزيست توجور لي سوسيتي مي داك غورنا لي ديرني طونكي سي كيلكو سي ان فينومين يكتالين البروبليم ميكتالي لو فينومين هاكي il faut étudier les cas donc ça a parti c'est pour ça qu'on fait c'est une étude du cas pourquoi la première des choses donc il y a des études profondes approfondies les choses les cas qui فيتالين قال هو ما كنقول est-ce que c'est un problème de société عندك لنا غير لات الحوايج ساعات تزيك جات نتولا نقول نتا تصور نتا غير واش هي لانت peut-être c'est un problème de la communication oui رانا كيفاش ولينا c'est un problème de communication on communique pas assez parce que la majorité des cas des SDF تواش السبانس كيفاش تتكلم المشاكل لا ماجوريتي دي كا المي يبدا ديك كيفاش لو كان باغ اكزومبل نداوي وي قال البروبليم ما قلت واش ولتنا ديجا نريقل المشاكل داخل واش ولتنا انك سطاس لي كا دي اس دي اف قال لي فوق المشاكل كاينه غاد تقولين لي فري اس دي اف غادي نقولين اون بيرسون comme on a fait récemment au niveau de Rilali, on a intervenu, nous guide Youno Magardina, il a 75 ans, le problème c'est vrai, ça a automatique, mais automatique c'est zmirat, le fait de n'avoir nous guide dans la alternance la période de confinement, le nécessaire au niveau de centre de après on l'a alterné à le foyer de Magard. Donc chacun après on peut intervenir, في les cas guinéens isolés, XL, mais le problème c'est régler le problème كيفاش ولينا problème de communication parce que quand la communication parce que الحاجه يجيك parce que la technologie نهضر في لا سوسيتي الجيريان كي ديفلوبي زيك العباد انت غير ما نشفى نكون ونقريت على مليح مي اذا ينيد نشفى انت غير ما العباد مقرانين انت غير ما دار القانون مليون غير ما دار القانون يوني غير ما يتقصر هضر كيفاش ولت فيفا سافي دير هضري ميس ما تستهضري ليش دونك هضر كيفاش ثورة واش ولت هي ان بروبليم دو سوسيتي ميرسي بوكو مستر تي عندما سي وليتنا له الو السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. راديو صنع. نعم. ضحك الدراس ديال ايجابيه. نعم. ديال فين دوك اختها ولا لا تموت. هكا. اختها ولا لا تموت. دابا تنور لا ازياء. نورمالمون الا خلي ماركات كان اللي تعيش تموت الزواليده بدنا نقرروا البحر ما درت. إلا قيمة على المركز عشان تموتي باسكو اللي كيكمل العيش تموتي ولاش في ساعة ولا ما ممكن ترى أزياء ترى على كل حال لا يوم يقرأك تلاعب المسألة تفوين شي نورمال لقيت زاد كيا لبين القران سكريتي ولا خان ومن بعد برومينات بلا دي الدنيا بروميير بلاد كنت نمشيو عالظم ديال الخضر ومالو تاعيوات ومالو برومينات بلي غير سكن هذه الزام يتكراس وخماس الماي تأيد أرى الساعة والفرن هذه الزام 2014
دونك السيده اسكو يتيلي مانيس ناري ساعه اون فامي السيده يتيلي دي مانيس ناري ساعه تمطوثيس ساعه دريه اها دونك ايكوت باش تفهمت كان انا اس دي اف ما نهضر في اس دي اف نهضر بوكو بلو ومن بعد شرجية لا غالب ولاش نداري ويسكينا الناس يسكيونا ثلاثة سيارات ورع في مقر أزدياب تايا نموت النور والشادرة يوزاواليك قال لي جان حرق لك قال لي جان على البحر لي جان انا نلقو من الزوجان نمشيناك يبقى كذا شي خلناك تحوت النور نموت النور وتعاوننا دايري تلا اون بار دو سيدي ما دونك تلا اون بار دو ريسبونسابيلتي دايني تلا اون اوتر بار دو ريسبونسابيلتي لا سوسيتينا تلا اون اوتر بار دو ريسبونسابيلتي بيتيتر زينه تما لو كان الا نوع من الوعي عندها نوعيه ميم لاس دي اف ايني سوا ديزون ماديني ان اس دي اف اسف البروفيل لاس دي اف داكور تري غير اساس كاس تبعيد مليحه غير اساس كي راس تقطخها ما تقطخها فهمتي هكديني كي وزد غارك خمس دقائق برا مالك داك ان فري بروفيل لاس دي اف تما انه انا الله يبارك اها وفي غير انجان امريكا دير الدواء ودير في غير يوم كان الدخل شي بليون خاطر تقول ما تفهم الا باش الميس فاهم داكور سليد مليح باش الميس فاهم وتهضر على كيف الحالات الخاصه هنا في ليكا سوسيو عند اسعاد مشكل اجتماعي هضر في البروفيل دا ناس دي اف العبد اس دي اف العبد البروفيل ينس عندنا قصدك غير اخا ما هكديني كي وتروح حراره واخا من النوم كي قبرها الا قد قيمه قبرها الا قد ينغ قبرها داكور وين لو فري بروفيل ايتفكر ان اوتر اكزومبل غلوروب جو ميكسكوز غلوروب باغ اكزومبل لي اس دي اف سي ان مود دو في كي دير داز قليل ماستر تبتي سي ان مود دو في اختار ديالي اس دي اف وزمير راني كشي نين كي غاسيني غير واحد صدغ هاك تفكر اون اوتر اكسبيريونس يعني غادي تساعد كي لا اللعيبه بلا مزيان دونك ça me fait un grand plaisir ما نهضر كتلي لي كوت دي زيشونج وين لوبجيكتيف هنا الكنيه عندها دي داغن يعني غلورو غتحط غورس اصلي تنكي اصلي تيا اكاوي على الفوي بور بيرسون زاجي ني على لوبرج اتينوت هاك دينينكي وكان غير هاك دينينكي تقيم غضين يتسيل طرا فهمتي ميم كشتي تو كي لي ادولت وزمير طرا ستيني هذيك صح هذا الشيء كيف فهمت السيده كيفاش يدير باسكو هو سي ان اوتر كا سي ان كا c'est un cas beaucoup plus social qu'un cas d'un SDF. C'est un problème de relogement, c'est un problème de logement que d'un problème de SDF. Netsan lui-même, à quel niveau il trouvera la solution. C'est un autre problème de logement, c'est un autre secteur, c'est un autre volet qui خدمة داشتاق. فهمت؟ كيف عمرت هذا الشيء عندي خدمة كي عندي هذا، mais وكذا زدني c'est pas le en lui-même le SDF. Le SDF, c'est un cas, les cas, il y aura toujours des cas, c'est un problème de logement, c'est un problème de recasement, c'est un problème, c'est d'autres cas, c'est d'autres beaucoup plus social. Mais le SDF, sont liés. نغم ما تدفض اللي يعني يفقد خام يا ولدي سا بروبليم فاميليال يا ولدي تسكبرا سي با لو بروبليم يكسا ورا خام لا يكسا خام لا يدوموندي لوجمون سوسيال وزستفكينا لا سا سي ان اوتر بروبليم سي ان اوتر جو ميكسو ميم ما استبتدي يعني كان حنا دي زيتود ابروفوندي ابروبو يعني اناليز اس دي اف يعني وزمينا ناس اس دي اف لا خاطر ولاش ندير هذه كان تما اساس كذاك لا خام هذاك ماشي اس دي اف فهمتي دونك الكلمه كما قال فري اس دي اف عندك لي زيتازوني سي ان مود دو في تاع شوا دو في وزمير طال اش تقنع تستنتي كوا لوطيل 5 ايطوال جو ميكسكوز ندم كان سولتنا له الو السلام عليكم. عليكم السلام ورحمه الله مساء الخير مدام واش راك لاباس سافا كيمي بخير الحمد لله الحمد لله. التصعيد نسلاري لا فوينن بغي غاد تفكر مون تيموانياج انا au début de en ce qui concerne les SDF هنا كيف ضربي النصيريه كوتي دو تريبونال. alors مرات عديت فينا اثرت بزاف من خالات ديالنا لا لا des femmes qui viennent de ماشي ce sont pas des bougeottes exactement. J'ai vu une jeune fille qui me paraissait gentille, elle n'est pas agressive. Et
ben, j'ai eu le courage de discuter avec elle. Très bien. روح غرس نغسو اي الليل نجي واش تقيمتك برا جمعي ماني موخا سي دونجور كذا ومن بعد حكاية نايد ماشي دايني صداص نايد وسردك وقيلا واش في غير هادي دون ان فيلاج هكا Sans citer le village. نايد بابا يموت اما تموت الصغار الوحيد ديما يجوج نايد لي بروبليم ستان دروغي ستان الكوليك كتنطوطي سي كسداريا سي كتيني كينير اي كوم زعما سي اون شارج بور سون فخير نايد صبر نايد فغد مي راسو ما خير مثلت دينا هو ارحم كوميم تكنت وشو حاجه كده ناس ولا هكاين اكي سي بيغ انكور داش يتسي ريبونديت نايد انا دامي ما لاباش ندينير تورا بصح جو سوي اغريسي نايد مي سعير دريمان جو ماشيت سكو جو فو تستغي نبغي كسر الشر كسر نايد بصح حقني نقل حراميتل نايد مي الشر كسر ومن بعد نغس يعني عجبنا الحلايين اثر الحرمان كل شيء كاينيت في بيردون دون تو لي كوتي ناس مي ما تصبر تكني تدخل على دار ربي تفرج في لا دينيتي مشرفين مثل تنايد نرج ريغريت بعد تنايد الصح تنايد كيما فريمون في مال سي كون لوي دون دو لارجون تنايد مرات دينير تنايد شو تخدم بسميها على ليبوك جيتي انسينيون ناس تشيخ في الجامعه تنايد مرات دينير تاع خير ومن بعد ني غصابون نايد ويت خيرين ني غصا ما خير داري من الشرف نايد يدري من تجي غنسير ولاش العياط فوق ريو او موان جو سي با باتو ومن بعد ويتينيد كي ما شوكي تاكشي سي اون جون في اتيلي واحد 20 ans تنايد مامي مغارم تكنيد دو لارجون دونك كي تورا بغي واش تفكر التيموناج pour vous dire que c'est l'homme qui est responsable c'est pas l'état c'est l'homme et كما سيت قريت وإرجاز النيك برا qui l'encourage normalement il doit pas lui donner l'argent أتساوين dans une association on doit pas faire تورا فقد métier et bien toute femme qui a des problèmes elle sort dehors elle sait qu'elle a de l'argent dans sa poche donc c'est l'homme qui est responsable يعطيكم الصحة مدام في التيمو يعطيكم الصحة في التيمونياج يا مدام ميرسي بوكو اسمح ميرسي بوكو مدام يعطيكم الصحة ما استمتي نكي ديكسيوناري يعني وسنا لا مونطاليتي كيتخممها وزميلات تحمل الجهة مسؤولية في الطريق نقار توجور لا ريسبونسابيلتي نتحمل كاين ساعات لا بار دو ريسبونس سوا الحاجه العاليه سوا الحاجه العاليه باسكو الكنيه توجور تقلع توجور على الوعي الجماعي يعطيك الصحة ولا هاني كيك دوال مسيو حمد داك دوال عريون لي سوجي بارابور توجور البروبليم دي اس دي اف كاينه دنوال توجور لا سوسيتي نغ العوايدنا on écoutant les témoignages même là d'Amagi qui vient de nous appeler tout là parce que ma doit le témoignage زيك نقرب même si يو تسعة بروبليم خميس دي ماس ناض فاسيتو اللي العموم يستكارن دلان الخواليس لان لا سوسيتي نازيك نسعى باسكو ما نهضر في الشرف كاينين عيني دعنا الشرف ممكن يقرا الشرف في الفيلاج الشرف في قدروم الشرف في العرش ماشي ديون بيرسون ماشي سي با انديفيدوال سي بور سي دن النازيك ميم سي قبل الدفا غادي نوغال كاين العوايد كود نوغال العوايد النار كاين نزيك حتى راس الحوايج انا ريغلير اسمي قال الجماعه داخل الدار اسمي قال الجماعه وذروم ذمم داخل لا كوميتور نقرا لا كومون زيك ذا ذروم ما نجمعان كنت يا دي بروبليم اونتر فيلاج تنترفيني تكسل الحوايج نتا قلت تفهم نتا ما يكر ديك مساكين تعدى كيف غيكسس الحق يسوي تماسا قد يكرنا ذكرين لا فامي ناس تيدرنا الجماعه داكشي تاعي توجور الشرف نسن يهضر داش تاعي دنا بروبليم دو سوسيتي فيها سي ان بروبليم بلو بروفون سي با لا سوليسيون باسكو ما تير لا فيناليتي في الناس قال لي زول انا يقول اس دي اف سي اون فيناليتي دا شويه تيدير مي ما تروح تستير لا كويس اتصل الحوايج نساع العوايد لنا نكسيت كتناصليت لنا تجديت لنا لا كومونيكاسيون يمكن تنترفيني العقل تاع الدار يمكن تنترفيني لي نوطابل نقل عارش ابري قليل لا فيرا دور الوفري ابري تو غالي ندير لي كاني تو بو لي تريتي انديفيدوالمون مي تورا تو غالي سي تا مود دو في تالمون لا فامي ديجا تكوبي
تدافع اليوث اذا خطوا شولتي ونور يهضر ديك ما تخسر ميلو كنتي كونيكتي سو بورطابل تو ديجا نكري ديجا نفرق تا واش ولت داخل ابري ما تفضل ويديروا ما تفضل لا فامي لا فامي تفضل تدار العرش كومبليتومون دونك يا لا سوسيتي لا شين ديني كومونسي تبريزي مثل لا شين تبريزي اذا خطوا شولت سي تو افي نورمال يا نون شينمون دي زيفينمون هذا اطلق ما كان ولكن ما استبتي يعني ملي تهضر بتورا عندها يعني ما نزرقي لا كروند فامي واحد لا بتيت فامي عندها لكني يعني في اكسبيريونس بيرسونيل ما اللي باباه ديما كنتي ندير كاينين يا ديسيزيون وزمرتها تضمت كاس تحت خمت الحاجات مكثيت ديك باباك ديما دونك ما ديسيزيون مي هاتي لي انديفيدوال هاتي لي انفلونس باغ اكزومبل في لا فاميليا مي لو كانت سيتي مانيك لا ديسيزيون يديو سين قروي تخدمطات دونك ميم يعني عندها غتقلق توجور الهضره ديجا في السوجي يعني اللي جاني كجنا كاينين قراصن توجور لقيت عندي شي ان بسيكولوج يواشو ماشي باسكو هذيك يعني باسكو الا لقيتي لي كونطرا اسكو البروفيل اللاعب ذاينيا اسكو يلحق دي الزواج اسكو يلحق دي لا ريسبونسابيلتي اسكو يسعى اون ساجيس اسكو يلحق الوعي النيو نوثي الحقاره ماشي كان سينين كي قدما راح الزوجه جي بون ساعه غير من ساعه طوموبيل ساعه غخا دونك هي دي ديسيزيون دي شو تخدمات اسكو زمات المسؤوليه ثانيه ني وسط الزمير طالع ما كاينش بها كاين نابيل كاين سنين اي ثما سورتو لي بارون وتقيم انا كاستي كي حاج الزوج غير مي بالك هذيك عارف نو وعاد فارس الحوايج يعني باسكو المسؤوليه تنقرات مليح راه تيدير باسكو امك ان جون اللي ماشي ريسبونسابل زمير لا ريسبونسابيلتي نتا الله عمريش ودينا ديالو نوتر فام ودي يسعوا الواشول دونك سي كاتاستروفي دونك واش نلقاها الا هاتي لي ميساج الا لقيتي لا كومونيكاسيون مراتي لا كومونيكاسيون الهضره اللي كاري مقراندو مزيان الا قا مزيان غادي يحفظ امشي هذه سي ليكوت لكن ثاني الزاري سوره مزيان غادي يهضر مقارنه غادي يهضر عند ليكوت دايليك حتى جانتو الخاصه ديال بابا سنين مش فغي خا دونك ميسني غادي لي ساعه مليون كتجي باش نكب اي عايش طول حياتي غادي يخدم هذه فوق ومن بعد وصف البروفيل ديال الناس ديال انت لو بروفيل ديال شوف الناس قال لي دابري ما بوتيت اكسبيريونس واحد اللي زاز ديال في 5 6 ولاش وصلي غير اسف غير كاين بروفيل تاع الناس ديال سي با ان فري اس دي ساعه كدير ليا فاميليو ساعه كاين مدخول انسان خدمني كان دونك ازار نسنيبان دوك زمير انا اسمي ناس ديال ما لقى ناس ديال ستا مود دو في ستا شوا دو في عندنا نزاريت كلوروبا تاخذ هذا على تقيطو كبارك الناس داي كاستين هكا واحد تا 5 كيتو دايرين نو تروح راه كيدوي شوا دو في يعطيك صحة كشما داريون ليون لو بوين كي تري تري امبورطون parmi les facteurs اللي كساوضن نتخلق اللي كايد انت فيك كيرنان القراص دي اس دي اف alors que en terme la définition des c'est pas des SDF c'est des cas c'est le résultat d'un dysfonctionnement avant mais d'هضر في اللي كاينين اللي حافظاكيا ديال هو غادي يزوج غادي يخمم حتى هو شو تنتيني بابري باسكو لي كان دو ديفورس بارمي لي كان انت فاكتوالمون لي اس دي اف هي غتضاف لنا العباد يزوج ابري لو ديفورس ني فراني مولا نستقششتني مراتي اللي مزيد ناقششني ما اللي مزيد ils sont pas le degré اللي فارقني مي تخلق قصدي تالي كوتي بسيكولوجيك كي تيمغرض غادي يورا 14 15 غادي يغالي اللي تمرد في ما سنين غادي يقول شي تحت ساعه تخشيش تدفع باسكو فاس يعاود زواج فيك اون اوتر يعاود تخلق لياني ابرا تدير في ضي ساعه المشاكل اللي ما ولاش الدفاع برا غادي يفوي اون كالكو سورت انت تافد سي ان ريفوج برا هذه كاينه غادي ندير تيموناج لا دامي تقرا كيشوي لا تنادي لا فاسيليتي وليو دافرونتي لي بروبليم ديجا لا بروميير نتخلق يوث اون جينيراسيون تاع جديد لا جينيراسيون كي فوي لي بروبليم وليو دو لي زافرونتي زيك مالك كي ديو سي فافاك كي ديو سي جديك كي ديو سي اكيني روح خدمي تفا غير وطنك لاكاس خدم اكيد نخدم نتكوين المجتمع في لا ريسبونسابيلتي ثلاثي للناس لا بوبولاسيون لي جين كي ديسكرنا كيقول كذا الفوي تروحوا لنا لا سوليسيون لا فاسيليتي مره يروحوا لنا لا دروغ تروحوا لنا للديلانكونس تروحوا لنا لارجون فاسيل تروحوا لنا لارجون سال سي سا لا فاسيليتي وليو دافرونتي لي بروبليم اللي تشكل في الدرحيس هذه خدم مسينا خدمه لو ريزولتا الفروي الفوي تروحوا لنا لا سوليسيون فاسيل لا سوليسيون فاسيل تاهي هذه يروح لبرا ابرا ديك شمن لي زوتر كيرينو يغاني دو لارجون اي تو مي لا فيناليتي ديك سي تسو ريتروف سوا او نيفو دو يخشم قال ندير كونسيرتين ديال الحاج سنا غير تسو ريتروف يخشم دون دي كا بيتيتر يخشم دون دوتر كيرينو ونمري با سيتي داك ذا نشتاقي تو ايني قال انا كويتي على الناس ديال فيا يتدي مريت كتواشولت
ماني رجلي تواشلتنا نغال العوايدنا تواشلتنا تريجلي ادوغال شويت شويت سلعه سلاخه نغال العوايد يعطيك الصحة. ما استبتي درنو كان تلقما توجري يعني وليد عندنا الاس دي اف الحياتي لا في كوتيدياني ستجد الاثر ذا مقران برمي يعني الاثر لي زامباكت ديال الجواني تفت الاطفال غير الشرعيين وتفت دي بيرسون زاجي كيف عندي مشاكل فوي بور بيرسون زاجي يعني امشي زعما تمثيل تايني شو الاثر اذا الزارم كوم يعطيك الصحة. سي دوطر ريزولتا لاس دي اف كيني نتشاف دايني نخدم نقول لي زونفون ني اون تروف ا ليكستيريور لي زونفون ني نجمع عيطنا باسكو نسويتنا on peut pas les temps on peut pas laisser les enfants لينا même quand il y a نخدمتين سو بارطاجيو en deux cas. Il y a des fois c'est l'enfant lui-même c'est l'SDF c'est la mère née en biologie qui est parce que au lieu de régler le problème il y a deux choses soit خدم un abandon définitif de l'hôpital en lui-même mais تلحق المولاني 3 شهور avant de replacer l'enfant dans une famille d'accueil tout en étudiant, il y a certaines conditions de les enquêtes et de remplacer l'enfant. Il a des fois, par votre tribunal, bien sûr, c'est un placement judiciaire, non un placement provisoire. À t'abandonner provisoirement, 3 mois, on l'accompagne, soit un travail de médiation. Alhamdoulilah, on a réussi, sans citer, on a réussi un cas satané, alhamdoulilah, c'est un travail de tout le monde. On a réussi une dame qui est alhamdoulilah, on a recasé, il y aura la remoulenis, après, même je dis, c'est des gens, alhamdoulilah. C'est un résultat pour nous, des soirs bigla, qui sont choutis, ça خير متوربات كوشة تماما. مست تبتي ديريكتور دو لاكسيون سوسيال سوليداريتي لولاية بيجاين السريم يعني غادي لين سواء لي اسيستون سوسيال لي بسيكولوج اي لي سوسيولوج يساعدين عندنا او نيفو دو لا ديريكسيون نيفو دي ديفيرون ديتابليسمون عندها تفغن يعني على سوسيتي غتزرن وتقرا وتخدم دي زيد ابروفوندي اسكو يا بروجي كونسيرنون شتي يعطيك الصحة. دونك اون ا كومونسي ان بروجي غينيا دونك نخدم سور لو تيران بور افوار de l'impact l'étude du cas guinéen et même moi avec les étudiants d'éducation universitaire il y a des projets dans ce sens inchallah. Autrefois merci d'avoir accepté notre invitation مستبتي. يعطيك الصحة مسيو حامد يعطيكم الصحة إلى راديو الصومال يعطيكم الصحة وكذا عبد التحسيس. ميرسي بوكو. اي ثما يسمع الحق دار تاكانا دويتاينا كون دينا غير تمكاز كون دينا يعطيكم الصحة دي ساولين تمكاز. يعطيك الصحة مستبتي بارك الله فيك. تعدم يا